يا أهلا وسهلا معاكم جيسي في أولى حلقات برنامج نفسية مخربقة. وهتكلم معاكم في البرنامج عن المشاكل النفسية اللي بتواجهنا، نعرف مع بعض ايه هي أسبابها وازاي نعالجها ونحسن كمان من حالتنا النفسية. طيب، أما بقى بالنسبة لحلقة النهاردة فموضوعها بيهم كتير جدا من الأمهات، وهي مشكلة التبول اللا إرادي عند الأطفال وأحيانا كمان الكبار. بس أول حاجة لازم نعرفها إن التبول اللا إرادي ما بيعتبرش مشكلة في الأطفال اللي عمرهم أقل من 5 سنين. والحاجة التانية اللي برضو لازم نعرفها هي إن الوقت المناسب اللي أبدأ أدرب فيه طفلي على إن هو يقدر يتحكم في عملية البول ويعملها في الحمام، الوقت المناسب لعملية التدريب دي بيكون من 2 ل2.5 سنين من عمر الطفل. يعني ايه؟ يعني ملاقيكيش بتصوتي عشان ابنك اللي عنده سنة مش بيسمع كلامك وبيعملها على نفسه، ولا لاقيكي كمان بتقوليلي ايه يا حبيبتي؟ طب ما الواد ابن هنية اهو من دور الواد ابني عنده سنة وامه مقلعاه الحفاضة بقالها شهرين. مش الخايب ابن الخايب ابني اللي كل شوية يعملها على نفسه. طب انا هرد عليكي اقولك ايه يا شلبية؟ ده على اساس ان الشارع كله ما بيشتكيش من صوت ست هنية وصريخها طول اليوم مع ابنها بسبب الحمام. ما تطلبيش من ابنك حاجة لسه جسمه واعضائه ما يقدروش يعملوها. ما تبقيش مفترية يا شلبية، واهدي على الواد كده ولا البت شوية. ده بالنسبة لشلبية المفترية. أما بقى لو انتي كنت من الأمهات اللي طفلها وصل 3 سنين أو 4 وكل محاولاتك في تدريبه على التحكم في البول فشلت، في الحالة دي أفضل حاجة وأول حاجة لازم تعمليها إنك تكشفيله الأول وتتأكدي إنه معندوش مشاكل عضوية زي التهاب في القناة البولية مثلا. لأن لو في مشكلة عضوية يبقى أول حاجة لازم تعمليها هي إنك تعالجيها مع الطبيب الأول. أما بقى لو كان ابنك ولا بنتك زي الفل وبيدخلوا الحمام ومرحلة التدريب على التحكم في البول مرت بسلام وسلاسة والحمد لله تمام، ما بقوش يعملوها في هدومهم وبقوا يقولوا لك قبليها وبيلحقوا نفسهم، وفجأة رجع حصلت لهم انتكاسة تاني ورجعوا يعملوها على نفسهم. ما كانتش مرة عارضة كده بالنهار ولا حاجة، لا، ده بقوا يعملوها على طول. وفي الغالب مثلا تصحي كل يوم الصبح تلاقي المرتبة غرقان والواد ولا البت غرقانين. هنا يبقى احنا قدام مشكلة التبول اللا إرادي. لازم تعرفي انك مش الام الوحيدة اللي بتعاني من المشكلة دي، وان في امهات كتير بيعانوا معاكي من نفس المشكلة. وعشان كده هنعرف مع بعض في الجزء التاني من الحلقة شوية تدريبات كده تعمليهم مع ابنك ولا بنتك في البيت، ان شاء الله يكون ليهم اثر كبير في علاج المشكلة دي وان انت تنهي عليها تماما. بس قبل ما اتكلم معاكي عن التدريبات دي لازم نعرف الاول ايه هي اسباب مشكلة التبول اللا ارادي اصلا، وايه هي اسباب مشاكل نفسية كتير جدا عند اطفالنا، علشان نقدر نتفادى الاسباب دي وعلشان كمان نحافظ على نفسية أطفالنا. أسباب المشاكل النفسية عند أطفالنا هي ولادة طفل جديد وغيرة الطفل الطبيعية جدا من المولود الجديد. لازم نفهم إحساسه بعد ما كان كل المجتمع بتاعه المتمثل فيكي انتي وباباه مهتمين بيه هو وبس، هو اللي كان على الحجر والدلع والاهتمام، وفجأة ظهر كائن جديد بقى محور اهتمام المجتمع بتاعه، وبقى كل كلامهم على الطفل الجديد. سواء بقى الكلام دوت ان انتي بتعملي ان هو مطلع عينك، زي مثلا اسكتي ده مطلع عيني، ده انا طول اليوم عمالة الف بيه وهو على صرخة واحدة تعبت خلاص. ولا من الناحية التانية إذا كنت بتشكري فيه، يا خراشي يا خراشي على جماله الله أكبر، ولا ضحكته الله أكبر ربنا يحفظه يا رب. في الحالتين أحب أقولك إنك بتوصلي معلومة مهمة جدا لابنك، وهي إن خلاص ما بقاش ليه لازمة، وإن المجتمع بتاعه اهتم بحاجة تانية والمولود الجديد هو اللي بقى في الصورة. طبعا عارفة قد ايه انت تعبانة، مسؤولية بيت وزوج وأطفال ومولود جديد ما بيدايمكيش والزن طول اليوم. يعني الخلاصة أكيد انت في قمة إجهادك الجسدي والنفسي كمان. بس حابة أفكرك إن الفترة دي كده كده هتعدي إن شاء الله، مش هيفضل منها غير صورة العلاقة اللي انت بترسميها بين عيالك وبعض في الفترة دي. يا ترى بقى الصورة اللي بترسميها في علاقتهم ببعض هيكون أساسها إيه؟ أساسها إن هما يستنوا البعض على الغلطة ويفضلوا طول عمرهم نقر ونقير وغيرة وحقد، ولا بترسمي علاقة بينهم مليانة حب وود وإن هما يكونوا سند وعزوة لبعض بشكل حقيقي؟ خلي بالك،
اخوات سيدنا يوسف فكروا يتخلصوا منه ورموه في البير بسبب الغيرة منه. عشان كده لازم تهتمي بالاتنين، الطفل الكبير وزعبولة الصغير، توصلي لهم قد ايه انت بتحبيهم كلهم. واوعي تسمعي كلام حد زي شلبية لما تيجي تقولك. يا اختي ما اعرفش انت مكبره الموضوع على ايه. خليها تهتم بالكبير اللي بيفهم، والصغير لو لسه مولود ما بيفهمش حاجه خليها ترضعه وتغير له وتسيبه على السرير، وما تشيلوش ولا تلعبه طالما الكبير موجود. مش عماله تدينا في محاضرات. انا بديكي في محاضرات يا شلبية؟ حاضر، ماشي يا شلبية، بس لعلمك بقى اللي انت بتقوليه ده كله غلط. لان صحيح المولود الصغير زعبولة الصغير ما بيفهمش، لسه ما بيفهمش كويس، بس على اللي بيحس. ولا انت رأيك ايه؟ بيحس بالحب والحنان والامان، بيحس بيهم طول الوقت، مش في وقت الرضاعة بس على فكرة يعني. وما ينفعش تطلعي زعبلة صغير محروم منها، محروم من الإحساس اللي لازم يوصله. عشان كده اهتمي بيهم هما الاتنين. لما تاخدي الصغير ترضعيه حاولي تقعدي الكبير جنبك برضه، خليه لاعب معاك المولود الصغير. وهاتي لعبة حلوة الكبير بيحبها، تكون لعبة جديدة، وحطيها جنب زعبلة الصغير وقولي له الحق، شوف اخوك جابلك ايه، الحق الحق. الله، تعالى بقى، تعالى بوسه من راسه وقول له شكرا يا حبيبي، علشان انتوا الاتنين حبايب وبتحبوا بعض وبتخافوا على بعض. شفت بقى هو جابلك ايه؟ خليه كمان يشاركك في تحضير حاجة المولود الصغير، سواء رضعة سواء اكل سواء هدومه. خليه يحس ان الصغير ده بتاعه برضه، يعني اخوه برضه، مش بابا لا اوعى تلمسه، اوعى تيجي جنبه، اوعى مش عارفه ليه يا حبيبتي ليه. ولو حب يحضنه خليه يحضنه، مش هياكله على فكره، بس بيمسكوه له، انت امسكوه له حلو وقولي له بالراحه بالراحه وخليه يحضنه برضه. اما بقى لو جيتي في مره ولقيتيه بيضربه، اوعي تزعقي له واوعي تتعصبي عليه، لانك بكده هتاكدي له ان المولود الجديد ده هو سبب عصبيتك عليه. لكن فهميه واعملي صوت عياط اكن المولود الجديد هو اللي بيعيط، وفهميه قد ايه ان الضربة دي وجعته، وانه لازم يخاف عليه ويقول له معلش. واتكلمي على لسان اخوه الصغير واعملي صوت عيل صغير، كده كده بتضربني كده، مش انا اخوك حبيبك كده، مش احنا الاتنين بنخاف على بعض وبنحب بعض كده تضربني؟ ايوه اتكلمي كده، اتكلمي بصوت طفل صغير اكن اخوه الصغير هو اللي بيكلمه، وهو هيحب الطريقة دي قوي. وخليهم يحبوا بعض، ووصلي لهم المعلومة اللي انت عايزة تقوليها بالصوت دوت، وانزلي لسنهم وكلميهم وحببيهم في بعض، ووصلي لهم ان انت بتحبيهم هما الاتنين. واوعي توصلي احساس لحد انك انت بتفضلي حد عن حد. وبكده نكون خلصنا حلقة النهاردة. استنوني الحلقات الجاية ان شاء الله نكمل موضوع التبول اللا ارادي، بقية اسبابه وطرق علاجه في البيت. الى اللقاء.